السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا بيت في العميرية، 3 واجهات على الدائر الخامس. الدائر الخامس اللي بيستثمر، اللي يبحث عن الاستثمار لا يتجنب عن هذا البيت. اللي يصلح استثمار، ديوان، سكن، لجنة، كل شيء. لا يطوفكم هذه الفرصة، لا يطوفكم بيت العميرية. نصيحة نصيحة نصيحة، وانتم تعرفون اخوكم محمد دوسري دائما اذا شاف شيء انصح وبقوة. 600 متر كل هذا شوف كل هذا ارتداد. انا واقف هني بالظل، ما لان خاف اروح الشمس، الجوال ما يساعد يعني. واضح البيت هدام، البيت هدام يعني قديم. اللي بياخذه يهدمه ويحطه، اما يستثمره ولا يسكنه، على كل جهة يصلح. هذا شارع من الداخل، هذا البيت، هذا البيت، هذا النافذ، وهذا واجهة البيت. نصيحة اللي يدور الخير والفائدة في هالبيت هذا يحصل. وهذا شارع، وهذا البيت، وهذا كل ارتداد. اللي بالفائدة ولا استثمار ولا ديوان ولا أي شيء، بصراحة لا يطوفكم البيت هذا. بيت بالعميرية، 600 متر وارتداد، 3 واجهات. هذه نصيحة أخوكم أبو محمد.